يا أولاد الحاج يوسف، يا القاعدين في مستشفى البان جديد ومبطلين عملكم ومبطلين الدنيا وقاعدين جنب الجقق من جقة لجقة، شاي جبنة كركديه أنقارة كسون، شنو يا أولادنا يا أخي؟ إن دين المستشفيات ودين الحريم ودين الشغل، المونة دي بيرفعها منو يا ولدنا؟ المجاري دي اللي بينظفها لنا منو؟ وين السيخ بتاعكم بتاع التسليك والتنييك والتفنيك؟ شنو يا حبايبنا يا اخي؟ محاسن كبي جبنه، محاسن كبي انقاره، محاسن كبي حرجل. انت يا ولد يا ولد هاي وحدات مصبينات العرقي في الصندوق، يجيبوا نص كوباية ويجيبوا ربع، ده شنو؟ لا بيض يقول لك مويه ساكت. يا ولدنا يا اخي الشغل ده يا اخي فنيته كترت يا اخي. انت ده تصل لشنو يا اولادنا؟ عرقي ومريسه وكله في الصناديق قاعد جوا، والسياراتك جوا، كله شيء جوا. يعني خلاص الدنيا دي انتهت على كده، يعني برنامجكم وضح ونحن وضحت لنا الدنيا كلها. نحن اللي وطنت القعاد للحريم ده، نحن طلع الدين ودين الدولة كلها. وين عاد دينكم ودين الدولة؟ يا اخي ما تقوموا من الحتة دي يا اخي، امشوا التعويضات فوق ابنوا ازرعوا، سووا مطر، سووا اي حاجة يا اخي. اتناق في قنيتك دي ما تقعد في محل الشاي يا اخي. هو يا اولاد الحاج يوسف، هو يا اولاد حاج منفى، الله ينفيكم من الدنيا والاخرة. الجيجك دي ذاته القعاد ذاته البنابر دي جاب لين دوره زيادة ذاته يا اخي. قوم من البلد يا اخي فوق يا اخي. الانكسه بتاعتي دي اتحرقت يا اخي من كثرة الصفرة يا اخي معك. يا اخي ده الحريم ده ولا الانابيب بتاعت غاز يا اخي.